السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وأهلا بكم من جديد في قناتكم قناة الدروس الرقمية. اليوم سنتطرق إلى درس جديد من دروس الرياضيات بفائدة تلاميذ الثالثة إعدادي المسلك الدولي، وهو درس الإحصاء، وهذا هو الجزء الرابع. إذا لم تكن شاهدت الجزء الأول والثاني والثالث ما عليك سوى مراجعة القناة. اليوم سنتطرق لمفهوم أو la notion de la fréquence, l'effectif total, l'effectif cumulé croissant et l'effectif et la fréquence cumulée croissant. Oui, et la médiane. Alors, نشوفوا هذا l'exemple 1, la série des tailles de 25 joueurs d'une équipe de football. Donc هذه هي السلسلة ديال 25 لاعب ديال كرة القدم. دونك عندنا اطوال هنايا لي طاي هما لي اطوال. دونك وليفيكتيف دونك لي فالور ديالنا عندنا هنا ولا لي دوني عندنا هو 1.70. عندنا 10 ديال اللاعبين، 1.72 عندنا 6، عندنا 1.75 عندنا 4، 1.80 عندنا 3، 1.98 عندنا 2. الوغ اول حاجه خصني نعرفها هي خصني نعرف كيفاش نحسب ليفيكتيف توتال. Donc l'effectif total, donc l'effectif اللي عندي ندير لهم la somme. Donc 10 plus 16 plus 4 plus 3 plus 2 égale 25. Donc شنو هو 25؟ هو اللاعبين اللي عندي، مجموع اللاعبين اللي عندي. Donc l'effectif total هو la somme ديال l'effectif اللي كاينين، donc المجموع ديال l'effectif اللي عندي. بالنسبة لا fréquence، donc نشوفوا la définition هنايا la fréquence d'une valeur donnée et le quotient ou bien la division de l'effectif de la valeur par l'effectif total. Donc شنو هو لا فريكونس؟ كنشدو ليفيكتيف ديال داك لا فالور ولا داك القيمه اللي عندي ولا لا فالور دوني، كنقسموها على ليفيكتيف توتال. بطبيعه الحال كنضربوها في 100 الا كان عندي لا فريكونس دون فالور اون بورسونتاج. دونك ليفيكتيف دو لا فالور سيغ ليفيكتيف توتال فوا 100، يعني ساهله القضيه. دونك ليفيكتيف توتال هو 25. في حالة مثلا عندي الحالة الأولى عندي ليفيكتيف هو 10. دونك شنو غيكون عندي هنايا 10 sur ou la divisé par 25 fois 100 تعطيني 40. la case الثانية ولا la deuxième case، donc عندنا l'exemple 2 عندي 6 sur 25 fois 100 تعطيني 26، وهكذا 4 sur divisé par 25 fois 100 égale 16، 3 divisé par 25 fois 100 égale 12 et 2 divisé par 25 fois 100 égale à 8 et 25 divisé par 25 fois 100 égale à 100. دونك خصني نتعلم مزيان كيفاش نعرف لا فريكونس، حيت هاد لا كيسيون كتحط بزاف ديتيرميني لا فريكونس. هاد لا فريكونس هو بحال بغينا نعرفو شحال النسبة ديال اللاعبين اللي عندهم مثلا طول ديال 1.70، وشحال اللاعبين اللي عندهم مثلا 1.72 كل لاعبين اطوال نعرفو النسبة ديالهم. هنا كنلاحظوا ان 40% من اللاعبين عندهم طول ديال 1.70، وهاد النسبه هذه ديال 40 وهاد النسبه هذه كتعاوننا مزيان الا بغينا نديرو بيانات سواء على شكل دوائر ولا هيستوغرام. دونك نشوفوا لا بارتي 2 كيفاش نحسبوا ليفيكتيف كوميلي كروسون وكيفاش نحسبوا لا فريكونس كوميلي كروسون. بقينا في لو ميم اكزامبل، دونك لي سيري دي تاي دي 25 جوار بيان سور. دونك هنا ليفيكتيف كوميلي كروسون كيكون عندي هاد لاكاز الاولى ديال ليفيكتيف، هاد لاكاز هاد الخانه الاولى عندي هنا 10 كنزل ب 10. دونك الخانه الثانيه داك 10 كنزيدها مع 6 شحال تعطيني 16. 16 زائد 4 20، 20 زائد 3 23، و 23 زائد 2 25، وهكذا. دونك في الاخر كنلقى راسي انني لقيت ليفيكتيف توتال اللي هو 25. بنفس الطريقه ولا لا ميثود غندوز نحسب الفريكونس كوميلي كرواسون، ما كاينش اختلاف. دونك لاكاز الاولى كتبقى هي 40، 40 زائد 24 64، 64 زائد 16 80، 80 زائد 12 92، و 92 زائد 8 100. دونك كتوصل لا فريكونس اللي هو لا فريكونس توتال اللي هو 100%. دابا غادي ندوز لا بارتي الثانيه ديال لا ميديان. باش نحدو لا ميديان خصنا نحدو ليفيكتيف كوميلي كرواسون،
ولكن باش نفهموا اصلا المفهوم ديال لا ميديان شنو هو هاد لا ميديان واش كيعني. دونك نقراو لا ديفينيسيون ديالنا. لا ميديان دون série statistique ordonnée c'est la valeur du caractère qui partage la série en deux groupes de même effectif. شنو المعنى ديالها؟ قال لك ان هاد لا ميديان ولا هاد القيمه المتوسطه هو واحد لا فالور ديال واحد لا فالور ديال لي دوني ستاتيستيك ولا ديال السلسله الاحصائيه اللي ديال لي كاركتير اللي كتبارطاجي، يعني كتقسم ليا السلسله الاحصائيه على قسمين عندهم نفس العدد ديال ليفيكتيف، يعني نفس العدد ديال الحصيص باللغه العربيه. دونك خصني ندير مثلا هنا لاحظوا معايا عندي 1.70 يعني متر بالنسبه لاطاي ولا الطول ديال اللاعب، عندنا 10 ديال ليفيكتيف. دونك غنكتب 10 ديال ليفيكتيف اللي عندهم 1.70. دونك كتبتهم بكولور نوار. دونك غندير 6 ديال اللاعبين اللي عندهم 1.72. دونك غنكتب 6 الارقام. وغندير 4 ديال اللاعبين اللي عندهم 100.75. دونك انا كتبتهم. وغندير 3 لاعبين اللي عندهم 100.80 ولاعبان اللي عندهم 100.98. نتمنى ان نكونوا فهمنا هذه الطريقه اللي كتبت كيفاش من الجدول، حيت كاين شي مره الاستاذ كيعطيك هاد الاعداد هكا عشوائيا انت خصك ترتبهم وتكتبهم على هذا الشكل ديال الجدول ديال السلسله الاحصائيه. بالنسبه كنجي كنحاول ما امكن يكونوا عندي نفس ديال ليفيكتيف، العدد ديال ليفيكتيف اغوش هو اللي عندي ادروات. دونك هنايا اون دو جروب دو ميم افيكتيف tel que quoi tel que un groupe contient les données inférieures ou égales à la médiane. يعني عندي واحد الجروب فيه لي دوني اللي هما اقل او يساويو لا ميديان، وهنايا عندي واحد الجروب اللي هو contient les données supérieures ou égales à la médiane، يعني اكبر او يساوي قيمه لا ميديان او القيمه المتوسطه. بالنسبه هنايا كنلاحظوا واحد الرقم بقى منعزل، دونك هذاك هو متوسط جاي في الوسط، هذاك هو لا ميديان ديالي. دونك هذه هي الطريقه البسيطه باش تحدد لا ميديان. وكاينه الطريقه الثانيه هي الطريقه ديال الكالكول. دونك نديرو ان بتيت كالكول اللي كنتبازيو على ليفيكتيف توتال، واش هو سي ان نومبر اللي هو بير ولا امبير، وكنتبازاو فيه على ليفيكتيف كوميني كروس. نشوفوا لو كا الاولى اللي هي لو كا دون افيكتيف توتال امبير. دونك هنا شوفوا معايا لا سيري بقات هي دونك لا سيري دي تاي دي 25 جوار دون ايكيب دو فوتبول. دونك هاد ليكزومبل ديجا شفناه بالطريقه العاديه باش نحددوا لا ميديان، ولقينا لا ميديان هو 1.72. دونك كنحاولوا ما امكن بلا كالكول نطيحوا في نفس القيمه ولا لا ميم فالور. دونك هنا دون لو كا دان افيكتيف توتال ان اي امبير، دونك الا كان عندنا ليفيكتيف توتال فردي، la médiane il a donné de la série ordonnée de rang n plus 1 sur 2. دونك قال لك لا ميديان هو القيمه اللي كتوافق ترتيب n زائد 1 على 2. بالنسبه للورون هذا الترتيب هذا فين نلقاوه؟ كنلقاوه في ليفيكتيف كوميلي كرواسون. دونك غنشدو ليفيكتيف توتال ونزيدو ليه 1 ونقسمو على 2. بطبيعه الحال 25 زائد 1 غتعطينا هي 26. دونك نقسمها ديفيزي بار 2 غتعطيني شحال؟ 13. واخا نشوفوا بعدا هادشي هذا. دونك ici n est impair, n est 25. Donc l'effectif total 25 dont le médian correspondant à la rang à la donnée de rang 25 plus 1 le tout divisé par 2. Donc soit au troisième rang de la donnée de la série ordonnée. Donc soit au troisième rang de la série ordonnée. كيفاش هاد لا troisième ما فهمناش. دونك كنمشي لليفيكتيف كوميلي وكنقلب على العدد 13. الا لقيتو مزيان سي بيان. دونك كنحاول نقلب على لا فالور اللي موافقه ليه. دونك كنحاول نقلب في لي طاي على الرقم اللي موافق ليا في ليفيكتيف كوميلي كرواسون على 13. الا ما لقيتوش كنقلب على اقرب قيمه اقرب قيمه. دونك انا كنلاحظوا عندي 10 وعندي 16. دونك شنو هي اقرب قيمه؟ هي 16. دونك كنحاول ديما نمشي للكبيره. Alors la médiane de la série est donc 1,72 mètres. دونك مشينا ل 16 و 16 كتوافق ليا 1.72. بحال الا جاني لورون جاني مثلا 10 دونك غتكون لا فالور هي 1.70 هي 1.70. جاني لورون 20 غتجيني 1.75. جاني لورون 21 غنمشي ل 23. دونك ديما كنمشي للقيمه
اللي أكبر، أقرب قيمة، أكبر وأقرب قيمة. ندوزو لابارتي الثانية اللي عندي فيها لو كا دون إفيكتيف توتال بير. دونك لا سيري دو نوت أوبتوني ان كونترول دو ماتيماتيك. دونك عندي une autre série statistique. دونك هنا عندنا لي نوت ديال لي زيليف، وعندنا هنايا ليفيكتيف يعني عدد التلاميذ اللي جابوا داك النقط، وليفيكتيف كوميلي ديجا شرحناه كيفاش كيدار. دونك لا نوت 9 جابوها 3 ديال لي زيليف، 12 جابوها 7، 14 جابوها 4، 16 جابوها 5، و18 جابها 1. دونك هنايا من كنجيو نحسبوا لي نومبر ديال لي زيليف بطبيعة الحال يعطينا ليفيكتيف توتال اللي هو 20. إلا جمعتي 3 زائد 7 زائد 4 زائد 5 زائد 1 غتلقى بأنها كتساوي شحال؟ 20. دونك بالنسبة للإفيكتيف كوميلي كرواسون كنزلو بثلاثة، 3 زائد 7 تعطيني 10، 10 زائد 4 تعطيني 14، 14 زائد 5 19، و 19 زائد 1 يعطيني 20. دونك 20 هو ليفيكتيف توتال. دونك هنايا بالنسبة للكا، هاد لاكا هادي ملي كيكون عندي إفيكتيف توتال بير اللي هو عدد الزوجي، اش كندير؟ دون لو كا دان إفيكتيف توتال ان اي بير، la médiane est la donnée de la série ordonnée si toute ou bien toute valeur comprise entre les données de rang n divisé par 2 et n divisé par 2 plus 1. En général, on prend la moyenne de ces deux données. Donc, معناتها أن الميديان ديالي كيكون محصور ما بين جوج ديال لي فالور اللي هما كيوافقوا الترتيب في ليفيكتيف كوميلي كرواسون ديال نومبر دو توتال مقسوم على جوج اي نومبر دو توتال مقسوم على جوج زائد 1. واغلبيه الا عطاوني جوج ديال لي فالور كندير لا موين ديالهم. الا في حاله الا عطاوني جوج ديال لي فالور كنشد داك لي موين. نشوفوا دابا هنايا ليكزومبل ديالنا. دونك هنا عندنا ليفيكتيف توتال هنايا، دونك اي سي ان اي بير، دونك ان 20 عدد زوجي. دونك تو لي فالور اونتر لي دوني دو رون دو كوا، دونك غنشدو 20 مقسوم على جوج اي 20 مقسوم على جوج زائد 1. فوالا. دونك غيعطيني سوا لا ديزيام et la 11e donnée peut être prise comme médiane. Donc غنحاول نقلب على لا ديزيام. هضرنا على هاد لي ديزيام فين نلقاها. دونك كنمشي ديريكت لاش ليفيكتيف كوميلي كرواسون بطبيعة الحال، واللي كتوافقها لا نوت 12. كنمشي عاوتاني ل 11 ما عنديش هنا لا 11. دونك كنمشي لاقرب قيمة، وكتكون اقرب قيمة اللي هي شحال؟ 14 اللي كتوافقها 14 في هاد الحالة. دونك هنايا اش غندير؟ عندي هنا جوج ديال لي فالور، واش غناخد 12 ولا 14؟ غناخد la moyenne ديال les deux. Alors la médiane de la série, et donc c'est la moyenne de ces deux données 12 et 14. Donc غنشد 14 ونزيدها على 12 ونقسم لو تو على جوج تعطيني 26 على جوج اللي هي 13. كنتمنى تكونوا فهمتوا لا ميديان، وهاد لي زيكزامبل تكونوا فهمتوهم مزيان. في حالة إلا كان عندكم شي استفسار ولا دي كيستيون ما تنساوش تكتبوهم ليا في التعليقات. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.